هون ببيروت البنايات هيدي بيميز لبنان، بيميز لبنان. احنا بالساحل على البحر، بعد شوي ببين لك الجبل عليه ثلج. يعني عندك جو الساحل المعتدل وجو الجبل البارد والثلج. هاي بنلاقيها في كل دول العالم. سبحان الله. هذا نروح هيك، هذا طريق، الطريق على شتورة، من بيروت إلى شتورة. حياكم الله، جزاكم الله خيرا. كنتم معنا من قناة حسين صيفي TV.